السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد اللي هو تتمة ديال درس الاتصال لا كونتينيتي بور لي سيونس مات. معكم زكريا بويشا، وهذا الفيديو غادي نكملو داكشي اللي بديناه، وغادي نهضروا بالضبط على ليماج ديال ان انترفال باغ اون فونكسيون. الصوره ديال واحد المجال، يكون عندنا مجال اللي واحد الداله اف متصله بداك المجال. بما انها متصله بهذاك المجال، دونك راه تو بوين، اي نقطه من داك المجال عندها اون ايماج، دونك هذاك المجال غتكون الصوره ديالو حتى هي المجال كما غادي نشوفوا. وهذا الشيء غيمكننا باش نديروا ليماج ديال الانترفال، الصوره ديال المجال. لكن قبل ما نهضروا على الصوره ديال المجال، مازال واحد المفهوم بغيت نهضر لكم عليه اللي هو لا كومبوزي دو فونكسيون. كيفاش يكون عندنا مركب ديال جوج ديال الدوال ونبينوا انه كونتينيو. الوغ نبداو. اسمحوا لي. الوغ بالنسبه للكومبوزي دو فونكسيون، مركب ديال دالتين، يعني داله مركبه مع داله اخرى. نكتب لكم هنايا باغ اكزومبل عندنا لا فونكسيون سينوس دو 3x. هاد الفونكسيون هاد الفونكسيون اللي نسميها اف دو اكس. هاد الفونكسيون اللي نسميها اف دو اكس. واش تيبان داكشي مزيان؟ نو. هاد الفونكسيون اللي نسميها اف دو اكس هي مركب ديال جوج دوال. شنو هما هاد جوج دوال؟ الداله الاولى هي اف اللي نسميها اش، غنسميها اش دو اكس اللي هي سينوس اكس. ولا دوزيام فونكسيون نسميها جي دو اكس اللي هي 3 اكس. هاد سينوس 3 اكس راه هي اف اولا اش، عفوا اش غون جي دو اكس، اللي نقدروا نكتبوها هي اش دو جي دو اكس. كيفاش؟ يعني الفونكسيون، هاد الفونكسيون اش بلاصه اكس كنعوضو جي دو اكس اللي هي 3 اكس. دونك هنا كنقولوا بان اف هي الكومبوزي ديال اش و جي. هاد الرمز هذا كيعني هاد غون كيعني الكومبوزي، لا كومبوزيسيون دو دو فونكسيون. اوكي. دونك كنتصادفوا بزاف مع بحال هاد لي فونكسيون، واللي خصنا نعرفوا كيفاش نبينوا انهم كونتينيو. خصنا نعرفوا كيفاش نبينوا انهم كونتينيو، وبالتالي خصنا نعرفوا لا كونتينيتي ديال لا كومبوزي دو دو فونكسيون كيفاش نبينوها. غير باش تعرفوا باش تعرفوا واحد القضيه. كنقولوا ان الكومبوزي ديال دو فونكسيون، مثلا واحد فونكسيون اف مع فونكسيون جي، كومبوزيناهم اف غون جي دو اكس. هذه راه هي اف دو جي دو اكس كما سبق وعرفت لكم. اف دو جي دو اكس، لاحظوا اكس تنحسبوا ليماج ديالو بالجي، وداكشي اللي كيخرج لينا كنحسبوا ليماج ديالو باف. يعني بحال كنحسبوا الصوره ديال اكس جوج مرات، المره الاولى بالجي والمره الثانيه باف. فوالا. كيفاش؟ هادشي اش كيعني بعدا؟ هادشي اش كيعني؟ انه هاد اكس خصو يكون في لو دومين دو ديفينيسيون ديال جي، خصو يكون في مجال التعريف ديال جي، و جي دو اكس خصو يكون في مجال التعريف ديال اف، باش نقدروا نحسبوا اف دو جي دو اكس. على شوفوا معايا المراحل اللي كيمر منهم اكس. على اكس كنحسبوا ليماج ديالو بالجي باش كيعطينا جي دو اكس. ابخي كنعاودو نحسبوا ليماج ديال جي دو اكس بلا فونكسيون اف باش كيعطينا اف دو جي دو اكس اللي هي كنرمزو ليها اف غون جي دو اكس. كنتمنى تكونوا فهمتوا لا كومبوزي دو دو فونكسيون. دونك لاحظوا معايا، الا كانت مثلا جي ديفيني، الا كان اكس كاين في اي، يعني في واحد الانترفال اي،
الوغ ملي كنحسبوا ليماج ديالو بالجي، الصوره ديالو فين غتكون؟ في الجي دو اي، الصوره ديال المجال اي. وملي غنعاودو نحسبوا الصوره ديال الجي دو اي ب اف، عاد تعطينا واحد المجال اخر جي اللي هو اف ديال جي دو اي. وبالتالي لاحظوا معايا، شوفوا معايا مزيان، هادشي مهم بزاف. هنايا هاد الاكس كاين في اي، دونك باش تكون هاد اف اون جي معرفه، شنو خصو يكون؟ خصو يكون هاد جي دو اي كاين ضمن مجال التعريف ديال اف، باش نقدروا نحسبوا باف ليماج ديال جي دو اكس. دونك شنو الكونتينيتي ديال الكومبوزي دو فونكسيون؟ شنو هي الكونديسيون ديالها؟ شنو هي لا كونديسيون ديالها؟ كنقولوا بان اف اون جي، هذه هي القاعده اللي غنكتب لكم، اف اون جي اي كونتينيو، نهضروا بعدا على بوين، اي كونتينيو au point x0، كتكون كونتينيو في x0 سي et seulement si اللي هي غنديرها ايكيفالونس، خصها تكون جي كونتينيو اون x0. علاش؟ حيت لاحظوا ان جي هي اللي ولا غتطبق على اكس، دونك خصها تكون جي كونتينيو في x0، وخصها تكون هادي اول حاجه. ثاني حاجه ندير لهم هكا، خصها تكون اف كونتينيو اون جي دو اكس 0. دونك هاد جوج ديال الحاجات باش نمونطريو ان اون فونكسيون كومبوزي مركب ديال دالتين كونتينيو في ان بوين، خصها تكون الفونكسيون اللي من هنايا اللي هنايا اللي هاي شوف هنايا جي، دونك كتكون هي اللي ولا كتطبق على اكس، دونك خصها تكون كونتينيو في اكس 0 في هذاك البوين. و اف الفونكسيون الثانيه خصها تكون كونتينيو في جي دو اكس 0، لانها كتستقبل لا فالور جي دو اكس 0 ماشي اكس 0. اوكي، نفس القضيه غنديروا دابا هذه لا كونتينيتي اون ان بوين بالنسبه للكومبوزي دو فونكسيون. نفس القضيه غادي نشوفوا بالنسبه للكومبوزي دو فونكسيون، كيفاش نبينوا انها كونتينيو في ان انترفال. بكل بساطه باش نجي لهذه النيس، هذه هي في بلاصه اكس 0 نحط اي، ناخذ واحد لاغوم ديفينيسيون غتبدل لبلاصه اكس 0 ونحط اي. يعني خصها تكون تنقولوا بان اف اون جي كونتينيو او بوين ولا سور لانترفال، خصني نبدل حتى كونتينيو في الانترفال نحيها، ما ماشي مشكل، نمحيها كلها حنايا كاع مع النحايد. وانا اختصروا الساعه ما عرفناش اش ندير. دونك كنقولوا بان اف اون جي اي كونتينيو sur l'intervalle i si et seulement si جوج ديال الحاجات، خصها تكون هاد جي كونتينيو متصله sur i، وخصها تكون f كونتينيو sur g de i. وراه الا فهمتوا هادشي اللي قلت الفوق، راه تعرفوا مزيان علاش هاد لي كونديسيون هادو. اوكي مزيان. اكيد خصنا نعطيو ان اكزومبل، نشوفوا شي اكزومبل. مثلا نشوفوا لا فونكسيون مثلا اف دي اكس ايغال
cosinus ولا cosinus ديال racine x plus 1. هاد لا فونكسيون elle est continue. بعدا هاد لا فونكسيون هي واحد كومبوزي دو دو فونكسيون، هي مركب ديال الدالتين، مركب ديال الكوسينوس مع لا فونكسيون راسين x بلس 1. اوكي، كيفاش نبينو انها كونتينيو؟ بعدا هي فين كونتينيو؟ اسكون كونتينيو في الانترفال، نكتبو هنايا كونتينيو في الانترفال موان 1 بلس لانفيني. علاش؟ حيت هاد لا فونكسيون الوسطانيه راسين x بلس 1 كونتينيو sur son domaine de définition اللي هي متصله في المجال التعريف ديالها اللي هو موان 1 بلس لانفيني، و لي زيماج راهم بوزيتيف، لي زيماج راهم بوزيتيف، و كوسينوس معرفه في ار ومعرفه حتى في 0 بلس لانفيني. دونك شوفوا معايا هنايا كيفاش غادي نجاوبوا على هذه القضيه. غنقولوا هذوك لي دو كونديسيون، غنقولوا بان بعد الكيسيون شنو هي مونطري ان اف كونتينيو سور لانترفال موان 1 بلس لانفيني. شنو غادي نقولوا؟ نقولوا بان هاد لا فونكسيون اللي هي نعطيها هكا راسين اكس بلس 1، راكم عارفين الدومين دو ديفينيسيون ديالها اللي هي كونتينيو فيه اي كونتينيو سور لانترفال، هذا نسميه اي، ياك نسميه اي سور اي، ياك، وخصنا نحسبوا الجي دو اي باش حيت الكونديسيون الثانيه شنو هي؟ نرجع نوريكم. خصها تكون اف كونتينيو، دابا الجي هي هاد الوسطانيه هي راسين اكس بلس 1 كونتينيو في اي، فعلا راه كونتينيو في اي باغ ديفينيسيون، ياك، و اف خصها تكون كونتينيو في جي دو اي. دونك خصنا نحسبوا الجي دو اي. شنو هي الجي هنا؟ هي الكوسينوس، دونك خصنا نحسبوا كوسينوس ديال هذاك الانترفال. لا خصنا نحسبوا عفوا غاسين، زعما السين ديال ولا الاشاره ديال هاد غاسين اكس بلس 1 في هاد الانترفال. اوكي، بما انها هذيك لا فونكسيون ندوزو للكونديسيون الثانيه. الكونديسيون الثانيه خصنا نشوفوا بعدا جي دو شنو هو، عاد نشوفوا واش اف كونتينيو فيه. فوالا، الا كان اكس كاين في هذا المجال ناقص 1 بلس لانفيني، دونك شنو؟ دونك غادي تكون غاسين اكس بلس 1، غاسين اكس بلس 1 بوزيتيف. علاش؟ حيت اكس كبر من ناقص 1، اكس زائد 1 كبر من 0، ودخل لا غاسين دونك كبر من 0. on a pour toute x appartenant à i عندنا g de x، لا ماشي g de x، سمحوا لي، عندنا هذيك لا فونكسيون راسين x plus 1 راها supérieur ou égal à 0، ياك، يعني فين اللي هي هذه براسها راه جي دو اكس، هذه هي اللي سمينا هاد الفونكسيون سميناها جي، هي جي دو اكس، دونك جي دو اكس كبر من 0. دونك ليماج، دونك غتكون عندنا ليماج ديال، بصراحه كون خصني نسمي لي فونكسيون ماشي مشكل، بحال تقول الا سميت هاد لا فونكسيون وسطانيه جي غتكون جي دو اكس كبر من 0، يعني الصوره ديال اي هي المجال 0 بلس لانفيني، ماشي مشكل. دونك انا غنقولوا اي هذيك لا فونكسيون اللي هي كوسينوس مالها اي كونتينيو فين سور ار، كونتينيو في ار، كونتينيو في ار معروفه، هضرنا عليها في الفيديوهات اللي فاتوا. سورتو غادا تكون كونتينيو في هاد الانترفال 0 بلس لانفيني، لاننا حنا عندنا 0 بلس لانفيني هي فين كاينين لي زيماج بلا فونكسيون راسين اكس بلس 1. دونك اي سورتو هاد الفونكسيون كونتينيو في ار، كوسينوس كونتينيو في ار، اي سورتو سور 0 بلس لانفيني اللي هو جي دو اي، اللي هضرنا عليه هنايا.
تقدروا هنا تشدوا لي فونكسيون تسميوهم، وحده تسميوها اش وحده جي وتخدموا بالسميات. فوالا. دونك d'après les deux conditions, donc f est continu sur l'intervalle moins 1 plus l'infini اللي هو i. فوالا. هذا مثال بسيط فقط. بيان سور خصكم تخدموا دي زيكزامبل اللي هما بلوز افونسي. كاينين بزاف ديال لي زيكزامبل اللي تقدروا تخدموا عليهم. المهم كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الشيء مزيان. ما عرفتش شحال وصل في التسجيل. المهم نخلي هاد الفيديو نقتصر فيه على انني عرفت وعرفنا كيفاش نبينوا انه كومبوزي دو دو فونكسيون اي كونتينيو. الفيديو الجاي غنوريكم كيفاش نبينوا ان نحسبوا ليماج ديال الانترفال باغ اون فونكسيون كونتينيو، نحسبوا الصوره ديال المجال بداله متصله. وهذا الشيء غيعاوننا باش نفهموا وغيعاوننا باش نطبقوا لو تيوريم دي فالور انترميديير مبرهنه قيم وسطيه اللي هي اهم او من اهم لي تيوريم اللي عندكم في المقرر كامل وفي هذا الكور هذا. اوكي، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. اوكي.